بصوا يا جماعه، خلاص بقى كده انا قطعتها. معلش بقى الكاميرا ما كانتش بقى شغاله. شوفوا جمال الفطيره، شوفوا تحفه. شوفوا يا جماعه، بصوا جميله قوي ازاي. شوفوا القلب بتاعها من جوه جميله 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 بصراحه. اعملها بالطريقه دي، الفطيره دي هتعجبك قوي. بصوا بصراحه بتتكلم عن نفسها الفطيره ما شاء الله. شوف الشكل يفتح النفس يا جماعه، شكلها يفتح النفس. شوفوا الجمال مروقه ازاي. شوفوا ده بقى الشكل النهائي بقى كده بتاعها. شوفوا شكلها كده قبل ما ندخلنا بقى كده الفرن لسه. شوفوا الجمال، تحفه. حته فطيره بصراحه جميله يا جماعه. معايا بقى قطعه سمنه اهي، ومعانا كده 3 معالق زيت يسخنوا كده، ومعانا بقى كده بصله كبيره مفرومه، كده نقلبها بس بقى كده تبقى دبلانه بس البصله. مع لون بقى البصله احنا عايزين كده يبقى اللون ده. بصي اهو، هننزل بقى عليها باللحمه. انت ممكن تعملي ربع كيلو مفروم كفايه قوي. بصي واقل من ربع كيلو والله، مع الفلافله والبصل وكده ما شاء الله بتبقى كتيره. بس انا عامله نص كيلو عشان انا عاوزاها كمان يعني حاجه تانية. بس هي الصينيه اللي انا هعملها مقدارها ربع كيلو لحمه. هنا فلفل اسود، ملح، مرقه دجاج. نعملها بقى كده. اللحمه كده بقى استوت، بقى لونها بني بقى كده خالص كده. هننزل عليها فلفل الوان، فلفل اخضر. ما عندكش فلفل الوان ممكن فلفل اخضر بس، ممكن من غير فلفل الوان عادي، مش هتقول لا. بصي بس الالوان كده والطعم بيبقى حكايه بصراحه. خلاص كده بقى تقلبتين بقى كده ونطفي عليها، علشان الفلفل معانا ما يبقاش بقى دبلان. احنا عاوزينه كده صح كده ولونه كده حلو. خلاص كده بقى نطفي بقى كده عليها خلاص. احنا كده بقى طفينا كده على اللحمه. ومعايا هنا حبه جبنه رومي مبشوره هنضيفهم كده عليها. ده اختياري بقى، عندك حط، ما عندكش خلاص، يعني ده اختياري. بس ما تطفي بعد ما تطفي بقى النار. دي حته الجبنه كانت عندي كده باقيه بس كده في التلاجة. بصوا يا جماعه، الخلطه دي بقى هنورق بها الجلاش. دي معلقه سمنه كبيره اهي هرميه ماشي، ودي كوبايه زبادي، ودي معلقه بيكنج باودر، ورشه ملح، وهنا كوبايه حليب صغيره مش المج الكبير، دي كوبايه صغيره اهي، يعني 3/4 كوبايه المج. هنقلبهم بقى كده. اهي كده بقت كده جاهزه بقى معانا. دي تورق بها الجلاش بقى. الجلاش يا جماعه بصي
بصراحه دي عندي بقى من زمان بصراحه في الفريزر. هي متقطعه بس مش مشكله، مش هتقول حاجه، مش هتقول لا. معانا بقى الصينيه هي دهناها بس كده قطعه سمنه. هنجيب بقى الجلاش. بصي هي متقطعه بس مش مشكله. ندهن بقى بالخلطه اللي احنا عملناها. الخلطه دي بقى جميله قوي، تخلي بقى الجلاش مورق كده وجميل قوي. نحط الطبقه الثانيه، نحط ورقتين ورقتين، مش مهم ورقه ورقه. نوزع بقى كده في الصينيه. نجيب بقى دي كده، هي في النهايه تطلع مش سويه. نجيب برضو الطبقه التانية لغايه ما نوصل للنص. دي اخر ورقه بقى دي كده عشان نحط الحشوه بقى بتاعتها. خلاص كده وصلنا بقى للنص كده، نحط لها الحشوه بتاعتها. ممكن تعملها بالجبنه ما شاء الله، بتبقى جميله برضو بالجبن، حلوه قوي. وهنا او عايزه تعملها بالفراخ ما شاء الله، بتبقى جميله برضو بالفراخ، حلوه قوي. انا عاملاها قبل كده بالفراخ. بصوا يا جماعه الحشوه دي حسب ما انت عاوزه بصراحه. نرجع زي ما احنا عملنا بقى في الاول، نعملها بقى كده تاني. نمشي كده لغايه اخر نص ورقه، نص كيلو الجلاش ده. نص كيلو يعتبر على ربع كيلو لحمه. ما تجيش اعمل اللي انا عاملاه، انا عامله نص كيلو لحمه بس انا عشان اعمل بيه حاجه تانية. دي بقى اخر ورقه. بصي سويها بقى كده عشان شكل الفطيره تبقى شكلها جميل قوي، تبقى مستويه كده شكلها حلو. بصي تعملها بقى من الطرف بقى كده. ونجيب اخر بقى شويه بقى الخليط اللي احنا عاملينه، هنسقي بقى الوش كده. شوف الوش مستوي بقى ازاي، مش مشكله الجلاش متقطع سليم كله شغال ما شاء الله. تعملها كده بقى من الطرف بقى كده. هنرش كده عليها جبنه موتزاريلا، زي ما تقول بقى سايحه معايا خالص. نوزعها كده، بص على حسب ما انت عاوزه. تبقى كده من فوق الوش زي وش البيتزا، تبقى جميله قوي. نحط لها حبه فلفل الوان بيدي شكل جميل. نحط لها بقى كده زيتون وندلعها بقى كده بالزيتون كمان. بصي ممكن مش عايزه تحمري بقى بالزيتون ولا فلفل الوان، ممكن تحط لها حبه سمسم وحبه البركه ما شاء الله، بتبقى جميله برضو يعني على حسب ما انت عاوزه. هندخلها كده بقى الفرن كده. خلاص جهزت بقى كده معانا، ندخلها بقى الفرن. ده بقى الشكل النهائي بقى كده بتاعها، شوفوا شكلها كده قبل ما ندخلها بقى كده الفرن. لسه شوفوا الجمال، تحفه، حته فطيره بصراحه جميله. بصوا يا جماعه الفطيره دي تنفع بصراحه في الغدا وفي العشاء،
جميله قوي. بصوا ممرقه معانا وهشه وجميله. شوفوا شوفوا عامله ازاي، تفتح النفس بصراحه، تحفه.